السلام عليكم شباب، فيديو بدون انقطاع. كانت عندي هاد la boîte هنا، هاد la partie هادي، مول الدار طلب ليا جوج بواطات، يعني جوج les prises. حيدنا la boîte orange، prise كان ديال سيمون ancienne. خدمنا les boîtes ديالنا، قطعناهم ب la main، قطع خصو يكون على حقو وطريقو. مول الدار عنده prise واحد، هو هاد البلاصة هادي اللي درنا فيها حنا جوج في الكوزينة كامله، وهذا ما كاينش. جينا صنعنا ليه prise هنايا، deux prises double بواطا. لقينا double cloison، خدمنا tubage في double cloison. مول الدار طلب ليا جوج بريزات في هاد la partie. هاد la partie ما عندي فين نخدم les prises ديالي، ما عندي كاين ندوزهم، ما عنديش la relation بين هاد الحيط وهاد الحيط هذا. هنا déjà عندي ساريه، اضطرينا انا نصايبو les boîtes هنايا. كنت تشوف الساريه فيها 20 سنتيم. شنو درنا؟ خدمنا ب les trous ديال dégageur، 60 سنتيم ديال 10. كيفاش غادي نخدمو؟ نهزو dégageur ونتقبو مايل وسط الساريه، وسط الساريه مايل direct لهاد la partie هادي. هاد الخدمة هادي باش ديرها خاص تكون زايد هارب، عندك الخاطر وهارب في niveau. اذا درنا trou مايل و même temps ما خصناش نقيس هاد la partie هادي هنا، ما خصش يتقص. voilà دفعنا. اسمحوا لي دابا خدام بيد وحده باش نوريكم. واخا باش ما نقطعش الفيديو. بسم الله على بركة الله. يلا دوزتو قبيلة باش نصور لكم باش تشوفوا. voilà هو داز، دوزنا تندفع فيه، ها هو. اجا بابا اجا لهنا اجا. طلع جوج les prises، جوج les prises، جوج les prises، zéro défaut، zéro défaut. يلا مرحبا بكم، نكملو finition.